ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. هوريكم الفراخ النهارده البيضه. الفراخ يا بنات اللي جيت عندها اسهال النهارده، اللي هو الكتاكيت البيضه والكتاكيت البلدي عندهم اسهال. فانا اول ما عرفت ان هم عندهم اسهال شلت الفرشه من تحتهم ونضفتها خالص وحطيت لهم تبن جديد زي ما انتم شايفين اهو. تبن نضيف خالص اهو، لسه دوت نضيف، لسه انا حطاه. وعملت لهم غسلت المواعين بتاعه الميه اللي هي السجاد، غسلتها بالسلكه والصابون السائل، نضفتها خالص من فيها. وجبت لها محلول معالجة الجفاف. هو عندي طبعا انا وريته لكم قبل كده في الجرعه الاولانيه اهو، زي ما انتم شايفين دي محلول معالجة الجفاف اهو. وجبت تاني دواء تاني اللي هو من الصيدليه البشريه برضو، مش من بتاعه البيطريه. الدواء اللي هو بتاع الاسهال الانتوسيد اهو. مش بحط اللي هو للاسهال يا بنات، دوت جميل جوي للاسهال، للفراخ البيضة والبلد، اي فراخ اي طويلة عندك بط اي حاجة هو حلو إلها وبروح الاسهال على طول. والفراخ يا بنات بتسهل الايام دي من الحمل، الجو حار عليها، وخلي بالك منها في الايام اللي هي شديدة الحرارة ديت. احنا كده في الصيف بقالنا النهاردة 4 ايام، دوت الربيع عدى خلص خالص، وكده احنا في الصيف الحديد اللي هو الحار دي. كانت موجات بتعدي، والفراخ زي ما انتم شايفين هي بتنهج من الحر اهو، ودوت برضه بعرضهم للاسهال. فاحنا لازم ناخد بالنا عشان احنا جنيناهم، يبقى لازم ناخد بالنا منهم ونشوف هم عندهم ايه. كل يوم لازم تاخد بالك منهم وتشوف ايه اللي هداهم وايه اللي فيهم، عشان مش تضيع الدورة اللي عملتيها في 5 دقايق، كل حاجة بتروح. فاحنا لازم ندلنا معاهم خطوة بخطوة، لازم ندلنا تمسح حقلهم كده، مش لعبة جنينة الطيور يعني، مش هزار، مش جبناهم وهيموتوا وخلاص، لا لازم نتابع معاهم ونشوف ايه اللي هيحصل إلهم. وان شاء الله هيتيجوا من الاسهال باذن الله وهيبقوا زي العسل. وهوريهم لكم برضه هم حلوين، هم عندهم اسهال شديد. انا شفت الصبح قبل ما اطلع بره وشفت الاسهال كان شديد عندهم. واول ما شفت الاسهال، اول ما حطيت لهم المحلول معالجة الجفاف اول حاجه عملتها، وبعد كده رحت رايحه على الصيدليه جبت اللي هو الانتوسيد بتاع الاسهال بتاع الاطفال، دوت حلو خالص برضو. والاسبرين اللي هو الريفو الورقه الخضراء دي، بس انا مش جبت منه، حلو برضو إلهم، احلى من اي علاج. والدوره بتبقى ماشيه زي العسل ان شاء الله باذن الله، وهتمشي وهتبقى زي الفل باذن الله. وهوريكم فيديو هيبقى احسن من كده باذن الله تعالى. وان شاء الله استنوني في فيديو تاني، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ويا ريت اللي مش اشترك في قناه اماني عزت يشترك فيها وفعل الجرس عشان ينزلوا الجديد مني باذن الله. ومش تزعلوا مني انا بتكلم بسرعه انا طبيعه كلامي بسرعه كده، مش بعرف استهوى في الكلام ويا ريت تعملوا لايك للفيديو، ومش يشترك في القناه بتاعتي تاني مره هقولها يشترك فيها وفعل الجرس عشان ينزلوا الجديد باذن الله مني. وجزاكم الله خير، ويا رب يجازيكم الف خير. ومتشكره ليكم على المشتركين الجداد اللي اشتركوا في القناه بتاعتي، يجازيهم خير يا رب، قناه كبيره وربنا يجزيهم الف خير. وربنا يبارك لهم يا رب، ويرفع من روحهم المعنويه زي ما رفع من روحي المعنويه كده يا رب. ربنا يجزيكم الف خير. وعلى الكومنتات الحلوه اللي بتكتبوها ربنا يجزيكم الف خير يا رب، وما يحرمني منكم يا رب، واكبر بيكم باذن الله تعالى ان شاء الله باذن الله. وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. واستنظروا مني فيديو تاني ان شاء الله عن الفراخ باذن الله. ان هو الفراخ عندها اسهال، بس باذن الله انا حطيت جرعه الدواء باذن الله هيطيبوا. ومش هحط ميه بيضة الا لما يخلصوا جرعه الانتوسيد ديت قدامي يومين 3 هحط انتوسيد. لما الاسهال يروح، لو راح من هنا لاخر النهار مش هحط انتوسيد. الجرعه بتقعد يومين 3، ان راح الاسهال قبل يومين 3 هبطل وهديهم ميه عاديه من الحنفيه زي ما انا قلت. ما راحش الاسهال هدني اديهم دواء الانتوسيد لازم، عشان خاطر الاسهال الانتوسيد مع اللي هو المحلول معالجة الجفاف الاتنين بيكملوا بعض، والاتنين حلوين للفراخ ان شاء الله، هيطيبوا هيبقوا زي العسل باذن الله. بس هو الجو حار عليهم، مش عايزين نطول عليكم في الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، مع الف سلامه.